بكم شلال أوزود. يا سلام. ترى واخا الماء الاخوان يعني مخلط مع الغيس، الناس كيعوموا فيه. كاين الناس اللي كينقزوا من فوق هاد القنطرة هادي الاخوان، كينقزوا حتى لتحت. واو واو. بالنسبة للخيمة راه حطيناها الإخوان. صباح النور، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد البلاصة فين بتنا هاد الليلة هذه بين الويدان. المهم الخيمة ديالنا الميثيرة. دابا تقريبا راه 9. المهم وغادي نفطرو ونريقلو المسائل ديالنا باش نطلقو ان شاء الله لوجهة جديدة، واحدة من اجمل الوجهات اللي كاينه في المغرب. حاليا يا اخوان جينا للواد باش نغسلو وجهنا حيت مبقاش عندنا الماء بزاف. الله. لقيتونا دابا الاخوان بغينا نفطرو. المهم بالنسبة للماكله ما عندناش بزاف، عندنا غير شي تفرتيت ديال الخبز، مبقاش عندي خبز، عندها شي تفرتيت. وبصراحة كاينين شي عنيبات تا هما، يعني باقيين عندي شي عنيبات عاش كيبان ولا لا صراحة. المهم ماشي مشكل، يعني غادي نمشيو دابا غادي نطرفو ان شاء الله، ولا تلاقينا مع شي قهوة ولا شي حاجة غادي نفطرو ان شاء الله مزيان تما. بالنسبة اليوم كانت نعسه صراحة زوينة، واعرة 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 صراحة. مع هاد البلاصة هادي يعني الكالم ما كاينش اللي يوصلك. يا سلام. بسم الله. حاليا يا اخوه لقيتونا كنجمعوا ال paquetage ديالنا باش ننطلقوا. كنسوسوها من التراب صراحة، ديما تنتعطل انا في الصباح لكن ماشي مشكل. المهم صراحة بلاصة واعرة، ما سخيناش الإخوان أننا نمشيو، ولكن الظروف. المهم جمعنا ال paquetage ديالنا، حطينا وسط الميطيرة، خلينا بلاصتنا نقية، ودابا ان شاء الله غادي ننطلقوا. السكان يا ربي توصلنا على خير. دابا الاخوان صافي حاليا وجدنا راسنا. المهم هاد المراية الاخوان يعني دابا ترست لينا، غادي نوصلوا لل village ان شاء الله، غادي نريقلوها. بقات عندنا تقريبا شي واحد 2 كيلومتر ولا كيلومتر وشي حاجة، كيلومتر ونص تقريبا باش نطلعوا ان شاء الله للقدرو يعني ال chantier. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نضربو هاد ال piste. Let's go. بعد المشكلة يا اخوان بلاصة البوجي كيخرج منو الدخان، يعني هذا كيدل على انه البوجي فيه شي مشكل، ما عرفتش. Let's go. صراحة حلاوة الاخوان هي تمشي فوق هاد ال piste هذا. واخيرا خرجنا ال chantier. اول حاجة يا خونا نديروها نعمرو واحد القرعة تاع الماء. Let's go. خاص الاخوان ملي كتطلع ال chantier كتلقى واحد الروبيني هنا الاخوان ديال الماء دايرين هاد الناس هادو تاع الحميم الوالدين، يعني ممكن انك تعمر فيه الماء كذا. خدينا هاد القرعة هادي، دابا حاليا غادي نمشيو نعمر فيه الماء. يا سلام. هذا الاخوان هي البلاصة فين كيعمرو فيها الناس الماء. واخا الماء سخون شوية لكن ماشي مشكل. راه ميمكنش يا اخوان على جمال، راه كتحسبوا واحد راه في شكال. يا سلام. هادو هما الاوتيلات الاخوان اللي قلت لكم، يعني ممكن انك تبات فيهم. ها هما en face معانا، واش كيبانوا ولا لا؟ En face مع الواد. واو واو، شي الناس بالطوموبيلات ديالهم يا اخوان، يعني السياح هادو كيجيو كيستمتعوا بالوقت ديالهم. فاش قلت لك كما قلت لكم يا اخوان، هاد البلاصة هادي مكالميه، داكشي باش زوينة، يعني قلالين الناس اللي كيجيو ليها. هاد البلاصة يا اخوان كما قلت لكم راه فيها الجامع، فيها الحوانت، فيها كلشي. واو واو، يا سلام. ترى ما يمكنش الاخوان. واو، ترى واحد الجمال يا اخوان ما يمكنش. توقفنا الاخوان باش نوريكم هذا المنظر هذا. شنو المنظر يا اخوان؟ ترى ما يمكنش. المهم هذاك هو السد، السد ديال بين الويدان. ممكن انك يا اخوان انك تنزل لتحت، كاين واحد الطريق مالي وكتنزل لتحت، ولكن واحد المنظر يا اخوان راه ما يمكنش، واعر واعر صراحة. واخيرا وصلنا ازيلال. اول حاجة يا اخوان يا غادي نمشي نقلبوا على شي cycliste نحطوه نديرو الموتور باش يتقاد، حيتاش غادي نقادو ال frein وغادي نقادو سميتو ال bougie مع الشمال، كيخرج الدخان بزاف. المهم تلاقينا نيت مع هاد station هادي، غندخلو نديرو l'essence ونكملو ان شاء الله. Oh my. درنا لي l'essence، درنا لي تقريبا شي 35 درهم هادي. المهم دابا حاليا كنقلبوا على شي cycliste باش نريكلو الموطور ان شاء الله، من بعد باش نشدو الطريق. Let's go. حاليا يا اخوان لقينا الميطير. المهم سدينا هاد المراية هادي. بدلنا ليه joint culasse، دابا مابقاش كيخرج دابا داك الدخان، joint culasse هو اللي يتحرق ليه. Let's go، دابا نكملو ال trajet ديالنا. نضربو بكم شي دوره في هاد البلايص هادو. تقريبا شلالة أوزود 2 كيلومتر، ولكن واحد الحرارة يا اخوان راه ميمكنش، ترى اكثر من ازيرة يا اخوان. المهم غاديين. حاليا يا اخوان حطينا الموتور هنا في ال parking. Let's go، دابا غادي نمشيو على جينا يا اخوان للشلال، شوفوا كيف داير ال plan. بقيتينا حاليا يا اخوان متجهين للشلال، واخيرا وصلنا يا اخوان شلال اوزود. دابا انا يا اخوان من الفوق، ولكن مازال غادي نوريكم من تحت كيفاش داير. يا سلام، سبحان الله العظيم. واو واو، داكشي عندي ما اخوان بسرعة بسرعة صراحة. واو واو واو، عظمه ديال الخالق سبحان الله العظيم. هذه من الجهة الثانية يا اخوان. سبحان الله، ترى ما يمكنش يا اخوان على جمال، والله ما يمكنش. واو واو. ولكن لتحت يا اخوان كما كتشوفوا راه عامر، كامل عامر، عامر بالناس. مع اليوم الحد القضية عامرة. شوف بعض الاوتيل في كاين تستاهل التماره كاملة يا اخوان اللي ضربنا باش نشوفوا هذا الجمال هذا، ما يمكنش والله. شوف واو واو، ترى ما يمكنش يا اخوان الناس يعني عايشين في هاد البلاصة هادي، والحياة ديالهم ديما كيطلعوا على هاد المنظر هذا، كيطلعوا على هاد الجمال هذا. الطول ديال هاد الشلال يا اخوان يعني اكثر من 110 متر، سبحان الله العظيم. دابا غادي نعاودو لتحت، غادي نشوفو كيفاش داير المنظر من التحت. المهم دابا حنا حاليا يا اخوان غادي ننزلو لتحت، نصور لكم كيفاش داير الاجواء، باش ان شاء الله نقلبوا على شي بلاصة فين غادي نبات هاد الليلة هادي. المهم هاد البلاصة يا اخوان انا راه موجود فيها الماكلة بالنسبة لبنادم اللي بغا ياكل، موجودة هنايا تما كما كتشوفوا معنا. انت هابط للشلال يا اخوان، يعني كتلقى مع هاد المحلات هادو، كل واحد اش كيبيع، ولكن داكشي واعر واعر صراحة. وملي تكون نازله يا اخوان يعني ضروري خصك تفكر وتطلع، حيت راه ماشي ساهله يا اخوان تنزلتي لتحت وتطلع. كاين شحال من واحد يا اخوان كيسخف كيهزو غير بالبهيمه باش يطلع الاخوان للفوق. تقريبا كاين مثلا واحد 110 متر، الا قلنا 100 متر كل درجه فيها 20 سنتيم، تقريبا راه كاين واحد 500 درجه، 500 درجه للفوق. يعني الا بغيتي تهود يعني خصك تفكر تطلع. راه من القبيلة يا اخوان حنا كنمشيو مازال ما هبطناش حتى لتحت، مازال الشلال راه هو في كاين. واو واو، ترى ما يمكنش يا اخوان جمال. بكم شلال اوزود. يا سلام. ترى واخا الماء الاخوان يعني مخلط مع الغيس، الناس كيعوموا فيه. كاين الناس اللي كينقزوا من فوق هاد القنطرة هادي الاخوان، كينقزوا حتى لتحت. واو واو، منظر واعر يا اخوان. يا سلام. دابا en face مع اكبر شلال شمال افريقيا. كتشوفوا يا اخوان الماء مغبر، يعني مخلط مع التراب، يعني مؤخرا يمكن تحت الشتا. داكشي علاش كيبان لكم الماء شوية فيه التراب. واو واو، الناس كيعوموا فيها يا اخوان. يا سلام. غارق، انا غارق غارق. دابا يا اخوان غادي نجربوا العومه وسط الشلال ديال اوزود. بسم الله. ما عرفتش غارق انا لا غنطيحو. بسم الله. غارق غارق. والله غارق انا اخوان والله. واو. يا سلام. كانت عومه يا سلام الاخوان. المهم دابا غادي نرجعوا للادراج ديالنا باش نقلبوا على شي بلاصة الاخوان فين نباتوا هاد الليلة هادي. حاليا يا اخوان جينا لواحد البلاصة كيقولوا لها ال marché، قضينا داكشي اللي خصنا باش نمشيو ان شاء الله للمنبع. هناك فين غادي نباتوا هاد الليلة هادي. يعني هاد البلاصة الاخوان راه فيها كلشي، فيها الحوانت، فيها الخضرة، فيها الفواكه، فيها كلشي. حاليا يا اخوان لقيتونا دبرنا واحد البلاصة ويمكن اللي هي تحت واحد الزيتونه، بلاصة يعني مظلة وزوينه، وهي فين غادي نحطوا ان شاء الله الخيمة ديالنا. نريحوا فيها ان شاء الله يومين، الى عجبنا الحال غادي نقدروا نزيدوا ان شاء الله يومات اخرين. المهم بالنسبة للثمن يا اخوان درنا مع الثمن يعني 15 درهم الليلة، غادي نخلصوا 30 درهم يعني يومين، ونشوفوا كيفاش plan. دابا حاليا يا اخوان كنتسناو غير البوليس هذاك ال gendarme يا اخوان اللي حابسين ليها انهم يمشيو باش نقدر ندخل الموتور ديالي، حيت الا ما مشاوش ميمكنش انني ندخل الموتور ديالي. Let's go. يا سلام، اقسم لكم يمينا. شوف هذه هي البلاصة الاخوان number 1 اللي زرتها في حياتي وعجبتني، هي اوزود. الناس الله يعمر هذا. جينا من بعد شلاله اوزود. المهم وكان عندي يا اخوان ال sac، يعني غادي ندخل قدام ليها وغادي نخيم فيها، ولكن يا اخوان دابا كنتسناو حتى يمشيو يعني البوليس بحالتهم، عاد يمكن لنا ندخلوا موتور باش نلقاو شي بلاصة ان شاء الله فين نحطوا la tente ديالنا. كيدخلوا المطر يا اخوان لهاد البلاصة هادي غير الناس ديال المنطقة، اللي ما كنتش ولد المنطقة ما تدخلش الموتور. دابا حنا حاليا كتسناو يظلم الحال باش نقدروا ندخلوا الموتور. Let's go. دخلنا الموتور ديالنا، غادي ان شاء الله غادي نطونديو تحت هاد الشجرة هادي، بلاصة مزيانه صراحة ومظلله على حسب توديت الظل، يعني الشمس ما توصلناش. لقيت هنا رقنا الخيمة، رقنا المسائل ديالنا، جبنا معنا 3 الخبزات، وجبنا معنا 3 ديال pâtes سردين، جبنا معنا البنان والعنب والتفاح، جبنا معنا كذلك المطيشه والبصله، هاد القرعة ديال المرابع. المهم جبنا معنا المؤونة اللي غادي تكفينا ان شاء الله تقريبا واحد اليوم وغدا ان شاء الله، ولا جاب الله يعني عجبتنا هاد البلاصة هادي نقدروا نزيدو شي نهار اخر ان شاء الله. الصباح غدا غادي نوريكم واحد الجمال اخوان، راه ما يمكنش يا اخوان، غدا غادي نوريكم كيف يدير هاد البلاصة هادي ونعطيكم معلومات. وبالنسبة لهاد البلاصة اخوان يعني كتسمى منبع شلال اوزود، وتا البلاصة اخوان يعني فيها كلشي، يعني بلا ما تحتاج يا اخوان انك تجيب معاك ماكله. يعني كاين هنا المسمان، كاين الطواجن، كاين الحوانت فين تشري الفواكه والخضره، يعني كلشي حداك صراحة. المهم كما قلت لكم بالنسبة لهاد البلاصة هادي يعني كريتها تقريبا ب 15 درهم الليله، يعني راه ثمن هي هذيك، يعني راه ما كاينه شي حاجه، ما كاين عندك لا يعني ما كاين لا ضو لا والو لا حمام لا والو، يعني راه 15 درهم راه يعني بحال اللي كاري لك ها التراب وصافي ب 15 درهم، يعني راه مزيانه لهم. المهم ان شاء الله الصباح نوريكم الاجواء كيفاش دايرة. Let's go، نتلاقاو ان شاء الله الصباح، bye. يا اخوان انا جمال، فين بتنا هاد الليلة هادي؟ واو واو، صراحة واحدة من اجمل النعسات في حياتي اللي نعستها الاخوان. المهم الخيمة ديالنا ترى واحد الجو يا سلام، ما تحت هاد الشجرة هادي يعني من قضية مضلة الاخوان، يعني تقريبا هادي راها 10، والله فقت من الناس الاخوان. تصور معايا عطية تقريبا راه شي 9 السوايع الاخوان ديال النعاس. حيت الاخوان يعني الشمس اللي كانت كتنوضني، هاد الشجرة هي اللي مغطيه على الشمس، داكشي علاش درت جبت عليها بواحد النعسه يا سلام. المهم دابا حاليا يا اخوان غادي نفطروا بالزربه، غادي نفطر اخوان باش نوريكم الاجواء كيفاش دايرين هنايا. So let's go. المهم بالنسبة للفطور اخوان غنفطر بالبنان والخبز. Let's go. هنا خرجنا باش نوريكم الاجواء كيفاش دايرين. المهم صراحة كتعتبر واحد من افضل الوجهات اللي جيت لها في حياتي، هو هذا المنبع ديال اوزوت. المهم هنا دايز اخوان الواد وكيعوموا فيه الناس. غادي نطلعوا دابا لقدام وغادي نوريكم كيفاش دايرين الاجواء. Let's go. يا سلام على الاجواء، صراحة اجواء واعرة يا اخوان. وانا غادي يا اخوان كنكتشف هاد البلايص هادو، لقيت هاد الدراري الصغار كيلعبوا البيار، ياك البيار هذا؟ يلا سير شوف شكون بيغلى، سير. اوه انت دابا كتلعب بالاحمر ياك، هو كيلعب بالزرق. يلا سير. سير سير. شكون غيغلب انت ولا هو؟ شكون غيغلب؟ شكون غيغلب انت ولا هو؟ الله مشينا. يلا سير. سير سير سير. برافو من الزرق، ما علينا من الزرق. لا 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 لا. سير. لعب معكم، لعب معكم. سير فين هو؟ فين لعب معك؟ لعبك تا؟ يلا سير لعب معك، سير. انا شفت شنو قبله. هاي يلا سير انا نلعب معك، اجي سير ثاني، سير ثاني انا نلعب معك. يلا سير. اما كيما سوا. اسمي. اوه بيتوار بيتوار ياك. بلاتو ما كناش بلا. واو واو ربحناهم. لقيتونا يا اخوان قصرنا مع الدراري شوية. المهم حنا دابا كنتجولوا وسط هاد الغابة هادي، هاد الغابة كاملة يعني مزروع فيها الزيتون تبارك الله، الزيتون والكرموس. Let's go. هذا الاخوان هي العوينة مناش كيعمروا اخوان الماء، سبحان الله العظيم. والله. كاين يا اخوان حتى بلايص جنب الواد لا بغيتي تريح فيهم تستمتع بالجماليه ديال المنطقة. واو واو هاد الجمال يا اخوان ما يمكنش. دايرين هاد القنطرة العجيبة. الا باغي تنطلق للجهة الاخرى. المهم كما كتشوفوا معنا داكشي زوين صراحة، واثمنه جد مناسبة. يا سلام. هذه الاخوان البلاصة number 1 اللي زرتها في حياتي وعجباتني، خصوصا بالنسبة للاثمنه. يعني بعض المرات كان يعني كنحترم الخصوصيات، ما كنبغيش نصور يعني نصور لكم يعني اثمنه وبزاف ديال الحوايج. mais صراحة هذه هي البلاصة top، الناس اللي عمرها دار، اثمنه زوينين. ما كنهضرش لكم يا اخوان على شلالات اوزود بالضبط، ولكن منابع ديال شلالات اوزود. كاين شلالات اوزود ومنابع ديال شلالات اوزود. صراحة بلاصة واعرة واعرة. دابا هذه هي النهاية ديال الواد صافي. وهاد الماء مناش كيجي من الجبل. شوف فرصة تتزود جاي من بعيد. كيفاش ما فهمت؟ جا من بعيد. ولكن زعما يعني دابا ما بانش لي هنايا هاد البلاصة هادي الواد. ها؟ حيت هاد البلاصة ما بقاش بان لي فيه الماء جاي منها. ولكن الا كانت الحمراء راه تجي. اي عرفتي، لكن الا تهبط الشتاء. هذا راه الماء ديال الباطن من الداخل. من الارض سبحان الله العظيم. بقى جاي من واحد البلاصة بعيدة. سبحان الله العظيم. بحال عيون المرضية. هذاك الصحة هي مشيت عيون المرضية. جاي من تحت الجبل. اييه. حاليا يا اخوان وصلنا للنهاية ديال الواد. المهم هذا الواد كما كتشوفوا هذا الماء هذا الاخوان كيخرج من تحت هذا الجبل هذا. اللي غنبداو من دابا خويا دون والفريق. بحال الشكل ديال واد ام الربيع. لان هذا الماء طبيعي جاي من عند الله سبحانه وتعالى، ماشي ديال الشتاء، ولكن خارج من الباطن ديال الارض. بالنسبة للاخوان هاد البلاصة هادي راه ممنوع التعوم فيها، حيت هاد البلاصة هادي غير ديال الشرب. اللي بغا يشرب فيها انا نشربو فيها.